مشاهدينا، من بعد التقرير رجعنا لكم من جديد حتى نرحب بضيف فقرة صحة وعافية، الشيف سيد باسم. صباح الخير عليك وحياك الله بصباح الحدث وعراق الحدث. احلى صباح. حياك الله. واحلى كادر. الله يحفظك. واحلى ملقى وطاقة ايجابية، يعني full. ممتنين. من اول ما تدخل الاستوديو للقاعه والاجواء. والله هي الطاقة الايجابية موجوده، يمكن زملائنا وسن توافقنا الراي، بس الصينية هاي تخلي الطاقة الايجابية شوية double. double. هو هذا شعور ملك المناسف، يعني حتى من تمشي بالشارع يقول لك والله من اشوفك اتخيل. زين، ما فكرت بالناس اللي مسويه diet؟ هو انا اذا خرب ال diet، انتم شفت التقرير مالكم انه رياضة واتكيت شو اسمه، لا هنا تخرب عندك كل الامور. نعم. فهسه احنا بالبداية صباح الخير. صباح الخير. احنا سوينا بالفقره الرياضية للناس اللي تحب الرياضة، اما الناس اللي ما تحب الرياضة تحب هاي الاكلات فاحنا بس خلينا نوصف بشغله. زين. انه وسن كانت تشجع كل الناس على الرياضة، هسه اللي يريدون يتعبون الرياضة يروحون يحضرون. كيفهم بعد، احنا ما نجبر احد، كل واحد بكيف. خاصة اذا يعني تشوف كمية البهارات والتوابل مالتها والعطور قام تضرب الخشب بعد عوف. اي من الاستوديو حاليا كله ريحه اكل. بالعافية بالعافية. الله يعافيك. بس نسينا الخبز، اللبن. اللبن ما لقيت خام مسوين diet يشربون بيبسي.